السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة المطبخ ملاك. شوفاني كي درتو لاباس عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وكنشكر الناس اللي مدعميني واقفين معايا القدام، ولا الناس اللي يدخلوا. مرحبا جداد، مرحبا بكم والف مرحبا. لهاد الوصفة غادي نحتاجو الدجاج، تقريبا 2 كيلو تاع الدجاج، شوية السمن، شوية الزنجبير، شوية الخرقوم، قرفة عواد، مليحة، شوية تحميرة باش غير تعطينا اللون دوغي، 2 ضماد ديال الزعفران والابزار، واحد البصلة اللي مشلدة وقبضتها التغبير، وتقريبا 2 كيلو تاع الدجاج كنحتاجو الكيلو تاع البصلة اللي حتى هي غنشلدها، ولكن ما غنطيبهاش مع الدجاج دابا، حتى يطيب لنا الدجاج عاد كنلوحوها فيه. المهم غتتبعوا معنا المراحل. غادي نحتاجو الورقه، وغادي نحتاجو القرفه والسنيده والزبده اللي غادي ندوبو والزهر، ساشيه ديال الزهر. اول حاجه غادي ناخدو شويه الماء، وغادي نلوحو فيه جميع العناصر، نخليو هاد العيد ديال القرفه، جميع هاد العناصر. وغادي ندهن الدجاج ديالنا كامل، اللي عندنا كامل غندهنوه. بعد ما دهنا الدجاج ديالنا وخليناه يتعقد على الاقل 2 تاع المكانه، غادي ناخدو واحد الكوكوط اللي غنزيدو عليها شويه الماء، وغادي نديرو فيها الدجاج ديالنا. الدجاج ديالنا كامل، وهذيك لا ماريناد كامله. وغنزيدو البصله، نلوحو فيه البصله وقبيطه صربيع، وغادي نزيدو عليه الزيت البلديه والزيت الروميه، ونخليوه يطيب، نديروه يطيب ونرجع معاكم. غادي ناخدو الورقه ديالنا على هذا الشكل، وغادي نقطعوها يا اما بالجراره يا اما بالمقص، اللي جاتكم سهله ديروها. المهم انا غنقطع بالجراره، بعدا غادي نثنيوها على 2 بحال هكا باش نطراسيو داك الخط صافي، ونمشيو على هذا الاساس شويه بشويه، حيت هي شويه فراجيل. كاينه تبارك الله الورقه اللي كتكون شاده راسها، دابا مع الحجر الصحي ما كتلقاش الورقه. وغادي ندير لكم واحد الفيديو ان شاء الله بحول الله فيه الورقه كيفاش تصاوبوها في المنزل، حيت ماشي كلشي الناس غادي يلقاوها. صافي، ونعاودو نقطعوه على هذا الشكل. صافي، وغادي نكملو كامله باش تعطينا اشريطه، وغادي نحصلو على هاد الاشرطه بحال هكا وعلى بحال هكا. صافي، ونجمعوهم في الميكا باش ما يكرموش لينا، ومني نكملوا كلشي عاد نبداو نستعملوهم. الدجاج ديالنا طاب وحيدناه، وبقات هذيك المريقه، درنا فيها البصله اللي شلضنا وزدنا عليها شويه الماء حيت كتبقى لينا غير الزيت، ونخليوها تطيب على عافيه مهيله. غنخليو البصله حتى تولي على هذا الشكل واكثر من هذا الشكل، وحنا كنحركو باش ما تحركش لينا، وحنا قابلين البصله ديالنا باش ما تحركش.
كان واقفين وكنديرو في الدجاج، نفرتوه، نحيدو ليه كاع الجلده، وكنفرتوه على هذا الشكل. نخليو طرفه شويه كبار حيت مازال غادي نديرو في البصله ونحركوه، وغادي يتفرسك لينا اللهم يكونوا طراف كبار. ملي كتشحر لينا هاد البصيله ونفرسكو هاد الدجاج، كنشدوه وكنكبوه في هذيك البصيله كامله، ديك التغيميره. هاد البريميز ما كاينش اللي كيجي دوقهم عندي وما كيعجبوش، ومعتمدين عندي في رمضان. ميمكنش الطابله تكون بلا هاد البريميز، وكنحركو مزيان حتى يشرب لينا داك الدجاج كله هذاك البصيله، وكنديرو فشي شبكه يتسقطر. مني تسقطر لينا فتتنا الدجاج وتسقطر، خليناه فشي شبكه تسقطر، ها هو الزيت اللي تسقطر منه. باش علاش سقطرناه؟ باش الورقه ما تزكش لينا وتقطع. غادي نشدوه وغادي نديروه في هاد الانيه. هاد البريبات كيجيو واعرين، وغادي نزيدو فيه الزهر وحده حتى جوج. انا غادي ندير فيه غير وحده، هاد الكونسيتي غندير فيه غير وحده، وغندير فيه السنيده شويه القرفه، ما نقويش بزاف، وغادي نخلط حتى كلشي يتنكه بالزهر مبغيتش ندير فيه الماء تاع الزهر، حيت الماء تا هو كيبزق لينا الورقه. خاص الحشوه تجي ناشفه، حيت مازال غادي ندهنو الورقه بشويه الزبده، او نقدروا نديروها غير بهذيك المعلقه اللي كتبقى لينا، ديك الزيت اللي كتبقى لينا. صافي، ونجيبوا الورقه ديالنا ونبدا الخدمه. غادي ناخذوا الاشرطه اللي قطعناهم كيكونوا تقريبا متساويين، وناخذوا الحشوه نحطوا في كل وحده، نحطوا فيها واحد شويه ديال الحشوه. وندهنوها بالزبده اللي درناها مع شويه المرق ديالها باش تجي بنينه، غير شويه المرق وغير شويه كندهنو غير باش ما تجيناش الورقه ناشفه. كنمشيو على هاد الاساس وكنجمعو الجوانب، ما نخليوش حشوه تكون خارجه، نخليها نكمل هادي ونمشي ونجمع هاد الجوانب ونخليها نكمل الفرن. المهم هو انكم تعرفوا كيفاش ديروا هذا، طويو البريوه. غادي ناخذ كل وحده وغادي نقاد ليها هاد، ما نخليش هاد الاضافه بزاف، وغادي ندهنها. انا قربت لكم حتى باش تشوفوا كيفاش كنديروا. كنهزوا هادي وكنخشيوها صافي، وحنا حصلنا على البريوه. نحطوها نقادو هذه هي على شكل مثلث باش تجينا سهله. وانا كنهضر مع البنات المبتدئات باش يتعلموا.
حتى حاجه ما نجيبوها من السوق، سورتو مع الحجر الصحي بقاو غير يفدوك. كنحيدو هاد الفوائد كامله باش تكون عندنا بريوه بيان فينيسيون فهادشي هي كلشي. تعلموا حتى الفينيسيون. صافي غادي نحطها لكم هنا وغادي نهزو هادي وغادي ندخلوها. صافي العمليه سهله. هي البريوات كلها كيفاش جات غزاله. حتى نكملو الواقعه كامله والحشوه كامله. بعد ما كملنا البريوات ديالنا كاملين غادي نديوهم يتقلاو. غادي نديرو المقله نديرو فيها شويه الزيت، غير شويه ماشي بزاف، ونخليو الزيت يسخن. اللي بغى يديرهم في الفران يدهنهم بشويه الزبده والزيت ويدخلهم في الفران. ملي غيسخن معنا الزيت غادي نلوحو فيه البريوات ديالنا. انا خدامه بيد وحده الحيه. كيجيو كروستيون غزالين. جربوها وردوا عليا الصباح، كيجيو واعرين. مديرش الزيت بزاف، ومني غادي يتحمروا من التحت غادي نقلبوهم حتى يطيبوا لينا ونديروهم في الطبسيل اللي غنديرو فيه واحد الورق المشاب. انا كنجرب الحاجه 100 مره، كتكون عندي معتمده ماشي غير كنجي نقلها من شي وصفه وكنديرها. انا والله العظيم حتى كنجربها قبل ما ماشي كنجربها، يعني راه سنين ومنين عندي هاد الوصفات ومعتمدين عندي. غير جربوها وردوا عليا الخبر. هانتوما شوفوا هنا هما بداو كيتحمروا معنا، قلبناهم. شوفوا لا دوغور كيفاش داير، لون ذهبي غزال. ومني غادي يتقلاو غادي نديرهم في الطبسيل اللي فيه الورق النشا. بعد ما تقلاو لينا البريوات، شوفوا جاو على هذا الشكل، جاو كلهم لون واحد. غادي نزينوهم باش ما بغيتو. المهم انا غادي نزينهم بالسكر كلاصي، حيت هما شويه ماشي حلوين بزاف. لازمنا السكر، وهذا السكر كلاصي ما حلوش. غادي نستعمل درنا السكر كلاصي وغادي نستعملوا هاد الاداه. غادي نحطوها بحال هكا وغادي نغبروا عليها القرفه باش تعطينا واحد الشكل. اوبس، على شكل قليل وكتجي مغبغي. وغنحطوها طبسيل التقديم. نزيد نوريكم عاوتاني. غادي نحطو هاد القليب وغادي نرشعو هاد القرفه اللي كنا درنا. ها البريوات ديالنا بعد ما تقلاو وزيناهم بسكر كلاص والقرفه، وهادو خليناهم عاديين، حيت كاين اللي ما كيبغيش السكر. وتقدروا تزينوهم بشويه العسل واللوز افيلا ولا اللوز كونكاسي محمر. تابعوا الخطوات اللي درت وان شاء الله غادي ينجحوا معكم وبصحتكم. والسلام عليكم.